كلنا نحلم بأن نصل للشهرة وأن نجمع عدداً كبيراً من المتابعين والمشاهدات والإعجابات. حلمك أصبح حقيقة. يمكنك الآن وبكل سهولة من خلال دخولك إلى الرابط أسفل الفيديو أو في ال bio أن تجمع عدد متابعين حقيقيين أو غير حقيقيين ومشاهدات وإعجابات أيضاً. أكمل الفيديو لتصل إلى خطوات التسجيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دخلنا على الرابط وبدنا نحط المعلومات المطلوبة. الاسم رح يكون من 5 أحرف، وال email وال password. ال password رح تكون من 8 خانات، كمان أرقام وأحرف كبيرة وصغيرة. أول ما ندخل رح تطلع لنا هيك صفحة، منترجم الصفحة إذا كان لازم، وفينا نحفظ كمان كلمة المرور. ننزل على خانة البحث، رح هون نبحث عن أي شي بدنا إياه مثل لايكات، إعجابات أو followers. في عنا تحت كمان عروض الأفضل مبيعاً، فيكم تختاروا أي عرض من العروض الموجودة. في عنا تحت كمان 3 خيارات. أول خيار بيقصد إنه رابط الفيديو أو رابط الحساب يلي انتو حابين تدعموه. أما الخيار الثاني هو عدد المتابعين أو الإعجابات يلي انت حابب إنك توصل له. أما الخيار الثالث هو تكلفة الدعم المطلوب. وفي حال طلبت أي order رح يطلع لك خيار تعبئة الرصيد، منه فيك تعبي رصيدك حتى تدفع ال order. وفي حال صار في عطل أو أي شي بالحساب فيكن تتواصلوا معنا على الواتساب. والسلام عليكم.